فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، من الغيبيات الأساسية في العقيدة الإيمان بالملائكة، ولكن لماذا أتى الإيمان بالملائكة في المرتبة الثانية عقائديا بعد الإيمان بالله سبحانه وتعالى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. هذا السؤال فعلا سؤال مهم، وقد يثير الاستغراب كيف أن الملائكة يأتي الإيمان بها في الترتيب قبل الرسل مثلا. لكن إذا تأملنا أن الملك هو العنصر الأساسي في عملية الوحي وفي تصديق الناس، نعرف أن أهميته في النبوة تأتي في المنزلة الأولى طبعا، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أو الرسل بشكل عام ماذا يقولون للناس؟ ماذا يبلغون وحيا من الله سبحانه وتعالى إلى هؤلاء. من الذي يحمل هذا الوحي؟ ولولاه لانقطع خبر السماء على النبي وتصبح رسالته كلا رسالة. هو الملك، هو الذي ينزل بالوحي ويبلغ النبي صلى الله عليه وسلم أو الأنبياء ما يوحى به إليهم، ثم الأنبياء بعد ذلك بعد أن يتسلموا الرسالة من الملائكة ينقلونها إلى الناس. فطبعا هو في الترتيب تأتي قبل، الرسول رسول لأنه مرسل من الله إلى الناس. طيب، ما هل هو سيقول من نفسه؟ لا يقول من نفسه، إنما يقول عبر رسالة تصل إليه. من الذي يحمل هذه الرسالة إلى الرسول ليبلغ الناس بها؟ هو الملك. من هنا تأتي أهمية الإيمان بالملائكة بعد الإيمان بالله بعد الإيمان بالله. فلا بد أولا من الإيمان بالله، لا بد ثانيا من الإيمان بملك يأخذ عن الله ثم ينزل بعد ذلك إلى نبي، ثم لا بد بعد ذلك رقم 3 من نبي يوحى إليه فيبلغه للناس. الترتيب الطبيعي يضع الملك في الحلقة الوسطى. من أخبرنا بوجود الملائكة مولانا؟ هل كان هناك اعتقاد في وجود الملائكة قبل نزول الإسلام؟ كان هناك فهم خاطئ لكثير من الذين انحرفوا عن الأديان الوثنيين وغير الوثنيين. كانوا يعتقدون أن الملائكة بنات الله. بنات الله، أنثى طبعا، هم إناث وبنات الله. شيئا فشيئا كمان عبدوهم باعتبارهم أنهم بنات الله، والقرآن فند هذا الكلام: وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا ستكتب شهادتهم. في أكثر من آية تقول أن هؤلاء المنحرفين جعلوا من الملائكة عبادا واتخذوهم آلهة. فالقرآن جاء ليصحح ضمن ما صحح من مفاهيم كثيرة كانت تفهم باسم الدين ولكنها انحرفت عن مسار صحيح الدين، فجاء القرآن ليصحح كل هذه المفاهيم. من بين هذه المفاهيم أنهم كانوا يعتقدون أن الملائكة بنات الله، لكن الله سبحانه وتعالى وصفهم بأنهم عباد الله المكرمون. عباد الله المكرمون، فقال إنهم ليسوا بناتا ليسوا أولادا ليسوا إلى آخره، وإنما هم عباد من عباد الله، لكن عباد مكرمون لهم وضع معين. هذا ينقلنا إلى الحديث عن صفات الملائكة. كثيرا ما نمتدح جمال بعض الأشخاص بالقول ده شبه الملائكة، نعم. ولكن في الواقع نحن لا نعلم شيئا عن كيف يبدو الملائكة، ما هي صورتهم. شوف يا سيدي، هو كل أولا نحب أن نلفت النظر إلى أننا الآن انتقلنا من قسم الإلهيات إلى قسم آخر، الغيبيات. عادة ما كان تدرس الغيبيات كتكملة للإلهيات، لكن المنهج مختلف تماما، وهذا ما يجب أن نعلمه ويعلمه شبابنا. كما قلنا في بداية الحلقات، نحن أمام دوائر محددة. دائرة سميناها دائرة الإلهيات، وهي ما تتعلق بالمباحث أو المسائل أو العقائد الإلهية، التي تدور حول الله سبحانه وتعالى وجودا وصفات وأسماء إلى آخر ذلك. وكما قلنا القضاء والقدر
هذه دائرة، وقلنا هذه الدائرة الدليل فيها كلما تحدثنا وسألتني ما الدليل على ذلك، الدليل فيها في المقام الأول دليل عقلي. هناك أدلة نقلية وردت كآيات أو أحاديث تتحدث عن وجود الله، تتحدث عن صفاته، تتحدث، ولكن الأدلة العقلية تأتي الأدلة النقلية تأتي إما مفصلة أو مؤكدة للأدلة العقلية. يعني المنطلق تدليل عقلي، لأنه لا أدري إن كان أقدر أبسط هذا. لو أنك عرفت الله بدليل نقلي فقط تظل تدور في حلقة مفرغة، لأنك حين تعلم الله سبحانه، حين تؤمن بالله من نص نقلي، يجب عليك أولا أن تؤمن بالنص النقلي. وإلا كيف حتستدل منه على الإيمان بالله؟ يبقى إذن لابد أن يكون النص النقلي أولا عندك يعني يقيني، بينما لا تؤمن بالنص إلا إذا آمنت بالله، لأن النص كلام الله بمصدره. فتظل تدور. ومن هنا كان لابد من أن نقول أن الاستدلال على وجود الله عقلي، ثم بعد ذلك تبدأ النقليات. وهذا تشجيع من الإسلام على استخدام العقل. هو ليس التشجيع، أنا عايز أبعد صحيح، ولكن أنا عايز أذهب بك إلى أبعد من هذا. العقل حاجة، عارف يعني بيسموه إيه؟ العصب. عصب الشيء هو عصب العقيدة، عصب الشريعة، عصب الأخلاق، عصب كل شيء. أمال يا مولانا، دعني أخرج قليلا عن مسار هذا النقاش بسؤال ضروري وملح على البعض. البعض يتهم الأزهر بأنه يدعو الناس للسمع والطاعة دون استخدام العقل، كيف ترد عليه؟ والله يا سيدي، يعني أنا طبعا لا أتوقف كثيرا عند هؤلاء الناس، لأنهم لا يعلمون ما هو الأزهر، وما هي العلوم الموجودة في الأزهر، ماذا يدرس الأزهر، ما هو هدف الأزهر، ما هذا الأزهر الذي يعني أصبح العالم كله الآن يخاطبه ويقيم معه توأمة في برامج عديدة، لأنه وجده فعلا هو منفتحا على العالم، منفتحا، بل هو الحل الذي، لأنه مجرب الحلول، بس هناك ناس بتفهم. يعني المسألة بتبقى قريبة، ما هو اللي يفهم ده يوفر عليك تعب كتير. لكن يعني احنا لا نتوقف كثيرا عند لهم أن يقولوا ما يشاءون، والقرآن يعني لا يضركم إلا أذى، وقال يعني ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. القرآن فيه وصايا للنبي صلى الله عليه وسلم أن في ناس حتقابلك، وفي ناس ستطعن في رسالتك، وفي ناس تحاول قدر الإمكان أن تغبر في وجهك الطريق. والأزهر ليس يعني بعيدا عن ذلك، لكن يعني كنت أتمنى ممن ينتقدون الأزهر في هذا البلد أن يفهموا أولا ما هو الأزهر، ما هي علوم الأزهر. يعني قولا واحدا، الإسلام وبالتالي الأزهر يدعوان إلى استخدام العقل والإيمان بالعقل إلى جانب النقل. والله يا سيد الفاضل، شوف، يعني من يعلم الإسلام الآن غير الأزهر؟ التعليم الثاني طلع داعش وطلع غير داعش وطلع آباء وأبناء داعش، ووصل بهم هنا الغفلة أن يقولوا منهج الأزهر يخرج الداعشيين. والله دي أكبر خدمة يقدمها الداعش فعلا. وأنا أتساءل، هل هؤلاء الذين يعني يرسلون الكلام هكذا دون تفكير، هل دول فعلا يعني مفتحين على داعش ولا بيخدموا الناس دي؟ ولا لولا أن الأزهر يخرج أناس يؤمنون بالعقل ويؤمنون بالحرية ما توفرت لهؤلاء حرية هذا النقد. يعني ما جرؤوا، شوف ما جرؤوا. يعني إذن يعني يستوجب الإيمان بالله ثم بالملائكة طبعا استخدام العقل إلى جانب الإيمان عقلا ونقلا. العقل هو عصب كل شيء. فلنرجع إلى الدوائر الثلاثة، دوائر الإلهيات الدليل فيها عقل، دوائر الغيبيات الدليل فيها نقلي، النبوات تنتمي إلى أي فئة؟ النبوات فيها الدليل العقلي يعني فيها الدليل العقلي والدليل النقلي معا. لكن الغيبيات
الدائرة الأخيرة السمعيات اللي نتكلم عنها دي لابد فيها من دليل نقلي. يعني العقل لا يعرف إذا كانت هناك جنة أو نار، أو لا يعرف إذا كان هل بالضرورة يكون هناك ملائكة أو لا. نتحدث عن الحياة في القبر والصراط والبعث والجنة والنار، كل هذه والميزان وكل هذه الأمور سمعيات. يعني أي عليها أدلة نقلية، لازم دليل نقلي. لكن في المقابل أن العقل لا يستبعدها بناء على أحكام العقلية، بناء على الأحكام العقلية لا يستبعدها، إنما يقبلها ويصدق بها ويستكين إليها. نفس الشيء بالنسبة للملائكة، لأن حكم العقل لو ذهبت أو رحت تطالب العقل بالاستدلال على الملائكة في غيبة أو معزل عن ما سمعناه من الدين، تجده لا يستطيع أن يجيب، لأنه هو حيجيب إما يعني العقل إما بناء عن مسلمات حسية، شيء يراه ثم يحكم به، وإما استنتاجات عقلية. استنتاجات عقلية، هو في الحس ما شافش ملائكة، ومهما استنتج في العقل لا يمكن الدليل العقلي في النهاية يقول له إذن يجب أن تكون هناك ملائكة. إنما حين يسمع أنه مثلا آمن الرسول بما أنزل إليه من ربي والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته، والآية تقول لك عندك اعتراضي عقل أن يكون في ملائكة، يقول له ما عنديش اعتراض، انتهى الكلام. يبقى ده الاستدلال من الدليل النقلي. فنحن في هذه الدائرة في مجال غيبيات. الغيبيات لا يثبتها العقل وإن كان يتقبلها بعد أن تثبت. مهم يتقبلها طبعا. مش معنى ذلك أن القرآن يأتيني بغيبيات ثم العقل ينكرها، ده لم يحدث وما حدث ولن يحدث. وفي حديثنا عن الملائكة يخبرنا النص بوجود الملائكة وصفاتهم وأدوارهم وأسمائهم ووظائفهم وهكذا. فهناك عالم غيب وذلك منها الغيبيات أو ذوات غيبية فعلا محجوبة عن الإنسان، لا يراها الإنسان لأن طاقة الإنسان لا تستوعبها. كيف تبدو الملائكة مولانا؟ ما هي صورتهم؟ هم الملائكة خلق من خلق الله أو موجودات مخلوقة من نور. في مقابل الطين الذي خلق منه الإنسان، في مقابل الطين اللي خلق والنار الذي خلق منه إبليس، ومقابل النار اللي خلق منها الجن. ولأن إبليس من الجن كان من الجن ففسق عن أمر ربه. فإذا إحنا عندنا 3 أنواع من الكائنات. كائن خلق من الطين هو الإنسان، أصل خلقته هو الإنسان، وكائن خلق من نور الملك أو الملائكة، والكائن الثالث هو الجن الذي خلق من نار. لكن لا أقول معنى ذلك أن تكون ذات الإنسان طينا أو ذات الجن نارا تحرق مثلا، أو الملك نور يضيء، لا، أصل خلقتهم كما أن أصل خلقة الإنسان الطين، ثم بعد ذلك تطور إلى ما أنا لست طينا الآن ولكن أصلي الطين. نفس الشيء بالنسبة للملائكة، نفس الشيء بالنسبة فالملائكة خلقت من نور وتتشكل بأشكال حسنة جميلة. تتمثل بالإنسان؟ نعم تتمثل بالإنسان، لكن إنسان يكون جميل، يعني لأنها تتشكل بالأشكال الحسنة، قالوا هكذا. يعني بخلاف الجن يتشكل بأشكال القبيحة. فالملائكة من هذا القبيل، وحينما ينزلون على الأنبياء والرسل يتمثلون لهم ليس في صورتهم الملائكية، لأن صورتهم قوية جدا، ويعني ده مجرد نزوله على النبي كان النبي صلى الله عليه وسلم يعاني معاناة شديدة جدا. كان في الليلة الشاتية يرى العرق على جبينه طبعا حين يرى ملكا، حينما ينزل عليه الملك، ولا يرى الملك على حقيقته. هو قال رآه مرة أو مرتين يعني سادا الأفق، لكن كان دائما ما ينزل يتمثل له في صورة إنسان أو يسمعه ويلقي في قلبه ما أوحي به. فالملك من هذا القبيل، هو نوراني. عشان كده احنا نمثل الناس بنقول لك ده ملك أو ملاك، لأنه نور. والنور طبعا ليس فيه ظلمة المادة، وليس فيه عيوب المادة، ليس فيه الجهل، ليس فيه النزق، ليس فيه الطيش، ليس فيه القبح،
طبعا النور ما تقدرش يعني لا تستطيع أن تستثبت فيه صفة سلبية ينفر منها الناس. أما الملك فنعم يتمثل بإنسان أو يتمثل ببشر، ولذلك السيدة مريم مثلا، واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا، يعني هي لما تركت قومها وذهبت لتتعبد فذهبت إلى مكان شرقي، ولذلك حتى الآن يعني المسيحيون يتجهون في عبادتهم إلى الشرق. فهي ذهبت لتتعبد وتختلي فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. وسوية يعني تعني جميلا. مكتمل طبعا، يعني مكتمل وجميل. طبعا هي شافته قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. طبعا هو جاءها وهو لوحده هي لوحدها، فيعني تعوذت بالله، قالت له يعني كنت تؤمن بالله فاني اعوذ ظنت شيئا يعني. معلش يا مولانا، سويا هنا تعني فضلتك بتقول مكتملا، يعني مكتملا يعني ليس شبحا. لا ده شخص تراه وتتحدث معه ويخاطبها وتخاطبه ويرد عليها. فتمثل لها بشرا سويا قالت اني اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا. قال انما انا رسول ربك، رسول الرب هو الملك، لأهب لك غلاما زكيا. فطبعا يعني نفخ في جيب مرطها أو يعني ثوبها وحملت بسيدنا عيسى عليه السلام، لأنه لو جاء بهيئته لا تتحمله الطبيعة البشرية. طبعا إذا كان يعني رؤية وهو يسد الأفق، كيف تتحمل رؤية كائن يسد الأفق أمامك من أوله إلى آخره؟ يثير الفزع. طبعا يثير الفزع. لا أنا أقول لا تتحمله، يعني تتهاوى أمامه. يعني العقل يفقد إدراكه على التصور، لا يستطيع أن يتصور. هل توقف يا مولانا نزول الملائكة بعد الوحي القرآني؟ احنا كما سنتحدث عن وظائف الملائكة، منهم صنف مكلف بحفظ الإنسان. وبالتالي موجود. نعم. ويتمثل في صورة بشر؟ لا الآن هو لأنك لا تراه فهو بهيئته. هو بهيئته لا ويتمثل فقط للأنبياء فقط. إنما هو لا يظهر. وبالتالي من يظن أن هناك ملائكة بيننا لكن في عالمه الآخر مش متمثلة في صورة بشر. لا مش ممكن، لا البشر لا يمكن أبدا. لكن لا نراهم الآن. حتى يعني سؤال النبي صلى الله عليه وسلم في ما الإسلام ما الإيمان ما الإحسان، جاءه رجل شديد بياض الثياب شديد بياض الوجه لا يرى عليه أثر السفر، وجلس حتى أسند ركبتيه إلى ركبة النبي صلى الله عليه وسلم ثم سأله ما الإسلام ما الإيمان، وبعدما ذهب قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. يبقى إذن لما ظهر وشافوه هم الصحابة شافوه، حتى قال عجبنا له يسأله ويصدقه، لأنه كان يسأل النبي صلى الله عليه وسلم ما الإسلام بعد أن يجيب النبي صلى الله عليه وسلم يقول له صدقت. ده مش إنسان سائل جاي يسأل أشياء، ده رجل يعرف الإجابة حتى يقول له صدقت. فقال لهم هذا جبريل أتاكم يعلمكم. إذن الشاهد في هذه القصص كلها أنه يتمثل للأنبياء في أشكال بشرية. طبعا هم خلقتهم من نور كما قلنا، هم عباد ليسوا ذكورا ولا إناثا، لا يتصفون لا بالذكورة ولا بالأنوثة. وبعدين هم مطبوعون أو مفطورون على عبادة الله سبحانه وتعالى، راحته وطمأنينته ومتعته في العبادة، في رضا الله عز وجل، في رضا الله وفي العبادة، لأنه لا يستطيع أن يصنع غير ذلك. معصومون طبعا. الله سبحانه وتعالى هذه فطرتهم، فطرهم الله على ذلك. يعني عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فهؤلاء هم الملائكة. طبعا لهم يعني القرآن ذكر أسماء، والأحاديث ذكرت أسماء، يعني منهم سيد كل الأسماء أم بعض الأسماء؟ لا يعني طبعا بعض. بعض أسماء الملائكة لا كثير طبعا، خلق يعني لا يحصى ولا يعد، لا يعرفه إلا الله سبحانه وتعالى. إنما نعرف منهم جبريل عليه السلام باعتباره هو ملك الوحي، نعرف منه مثلا ملك الموت، نعرف منهم عزرائيل. نعم عزرائيل، وفي إسرافيل،
وفي ميكال مذكور في آيات في القرآن الكريم، في آية في سورة البقرة. ما وظيفة إسرافيل؟ لا، إسرافيل النفخ في الصور يوم القيامة، كل واحد ليه لهم عمل. فناس مكلفين بالوحي أو ملك مكلف بالوحي، في بحفظ الإنسان، له معقبات من بين يديه يحفظونه من أمر الله. في أيضا ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. تدوين الأفعال. في مالك خازن النار، في رب يعني ذكرت بعض أسماء ومع وظائف الملائكة. إلى جانب الملائكة هناك من يعتقد أن الجن خرافة وأنهم غير موجودين، ما هي الحقيقة؟